انا كي ديما نقول لكم اذا تكلم الزرواطي سكت الجميع. محمد زرواطي هو الفحل فينا في les présidents والرجله تاع مبادئ، ما يخافش. حنا خوافه اخويا. ما يوليش اللور. ما يوليش اللور. زرواطي ما il revient jamais en arrière، mais toujours est-il يبقى يعني كيما يقول لك الطلبات تاعو دائما مشروعه بطريقته، sa manière de communiquer، الطريقة تاعو تاع الحوار دائما فيها واحد الذوق هكذا، mais يبقى دائما محمد زرواطي محمد زرواطي. علامة مسجله. علامة marque déposée.